السلام عليكم ليكيب. هذا نكمل الماتش تاع الجيري كونتر لا تونيزي، ماتش اميكال. الجزائر تحضر فيه لا كوب دي موند 2022 في القطر. هذا تروازيام ماتش اميكال اللي تربحو الجزائر مع تونس اون بلوس ماتش ديربي. وكي يكون ماتش ديربي سورتو تاع نور افريك مع كي نلعبو كونتر تونس ولا المغرب ولا شويه سي كتر من لاميكال باه شكون يربح شكون فوالا. واش نقول لكم؟ قبل ما نهضروا الماتش نهضروا على لي دو زيكيب. تونس مكلاسيا 26 مونديال، حنا مكلاسيين 33 تما مكلاسيين خير منا. حنا هما عندهم 12 ماتش سون ديفيت ما خسروش، وحنا بيان سور عندنا 26 ماتش قبل اني نهضر قبل الماتش 26 ماتش سون ديفيت. تلاقينا من اللي سقلت الجيري تلاقينا 44 مره. حنا عندنا 15 فيكتوار و 15 ديفيت، وهما 15 فيكتوار 15 ديفيت و 13 ماتش نول، تسمى متكافئين. دائما ساعه هما يربحونا ساعه حنا نربحوهم، خاوه الجزائر وتونس يخي دائما هكاك الخاوه. المهم اليوم شكون اللي كان راح يربح؟ الحصول بون. قبل الثاني نهضر على حاجه مانيش عارف لا نتوما كيما انا ولا لا. نحل بارونتيز على لاربيتر تاع مصر مع البالش اذا كان صايم ولا كان مريض ولا كان عيان ولا بصح خاوتي يا توانسه كانوا يضربوا يا حنا كلنا ندو لي كارطون جون. بعد نحكي عليها بون سيك لو تروك ما فهمتش. سي فري كاين فرق ما بين تلعب حراره وتما تحب تبين تيمبوزي روحك تما تبين روحك، وفرق باه تضرب. وهما كانوا يضربوا والاربيت ما قال والو. خاوتي باني نهضر قبلك على الاربيت ما ندخل في الماتش. عطاهم غير دو كارطون جون و سيتي اون بروميير ميطون. حنا بولحيد دار كارطون جون وزاد فرق 6 ما دوزيام ميطون بلوس كارطون روج. بون كارطون روج بروميير كارطون تاع قديوره كيما نقولوا يستحقوا، بصح كانت فوت قبل، كانت فوت على الجيريا اللي داروا عليها كونتر اتاك. هو حبس دار فوت انتيليجون تاع عليها كارطون جون ومن بعد عطاو كارطون روج، علما بلي كان طايب يمد كارطون روج بروميير ميطون التوانسه تاع الغلطه على فيغولي اللي كان راح يماركي. طيحوا بون الى ايتي فيلوزوف كيما نقولوا. هي قال زعما ماتش اميكال بروميير ميطون خلينا نعطيلو كارطون جون، بصح كان لازم يديرها ثاني ما تاعنا كان بلوس ماتش اميكال ولا لا. بصح معليش. فرنسا كي لعبت كونتر بيي قال ديزيام مينيت عطاهم كارطون روج بيي قال ما على بالوش تما يلق. بون ما معليش ماتش اميكال خاو مع توانسه. درك ندخلوا في الماتش. خاوتي في الماتش كيما قلت لكم بروميير ميطون دخلنا والله غير رانا جيري لو ماتش. لعبنا حنا 4-3 هما ثاني دخلوا بين نيكيب تسمى تاع 4-3. انا ملي شفت الروقي وبن قبله فوالا هذيك في الميليو قلت بالك ما دخلش لي مير كيما نقول لك ميليو ديفونسيف، وهذيك خفت ما نكذبش عليكم باسكو تونس سي ان غروند ايكيب وهضروا بزاف خفت. مي هكاك بالماضي يعرف لها والله يعرف لها ودار ليكيب كل ايكيب يدير لها ليكيب تاعها اللي توالمها، كل ايكيب يدير لها ليكيب تاعها اللي توالمها. ولا بروف والله تونس في بلادهم بروميير ميطون ان سول تي كادري تاع كازري ومولحي لعب اليز سورتو بروميير ميطون لعب اليز، بصح هذاك لو تير حبسو خاوتي. الجزائر لعبوا بروميير ميطون كان عندنا 3 تير منهم 2 بوت وكنا مسيطرين. ما نهضروش على اللي ماشي كادري وكلشي، كنا نلعبوا في الجهه تاع توانسه. لاطاك ماجيك تاعنا والله يا محرز بونجاح بالليلي وفيغولي خاوتي. محرز ماركا بونجاح ماركا بالليلي دو باس ديسيزيف وزيد فيغولي جاب لو كوفرون. فوالا. اسكو نسيت حاجه ما على باليش. المهم بروميير ميطون كنا اليز دخلنا 2-0 ترونكيل. دوزيام ميطون تونس كان لازم يطاكيو ويولوا اللعب. داروا دي رومبلاسمون وكيما كان الحال لعبوا دخلوا باه يطاكيو. تسمى بروميير ميطون كانت لينا، دوزيام ميطون في لا بوزيسيون دو بالون في السيطره كانت لتوانسه، كانوا غير يطاكيو.
كانوا يلعبوا حراره ولا ان بتي بو بلوس، كانوا يضربوا كومام، كانوا يضربوا. انا كنت خايف يبليسيونا كجوار ولا او عاد حنا ثاني ولينا نضربوا. مي بون كي تشوف الماتش كومبلي لاربيت ما على باليش كيفاش دار، عطانا حنا بلوس دو كارطون هما ما عطاهمش. علاش؟ الله اعلم. هرد لها شويه بور موا، هرد لها لاربيت شويه الماتش. دوزيام ميطون يا خاوتي كانت بوسيسيون دو بالون كيما قلت لكم التوانسه اكثر منا، باسكو اتاكاو تما سيطروا على الماتش 55% كونت 45 لينا، وكان عندهم 4 تير. سورتو كانوا يتيروا من بعيد، سيرمون سيتي لي كونسي تاع لونترينور تاعهم تيروا من بعيد. جوست اون بتيت بارونتيز، راكم تشوفوا بولحي كيفاش والله شد لي بالون، شد هذيك وسلك. باسكو لا ديرنيير فوا الكومونتاتور الجيريان كونتر مالي وموريتانيا كونتر مالي سما قطع فيه شويه. بون اوكي جا سان غرون غارديان من بولحي تاني خاطي اي غارديان شك اي هذيك بصح هاو اليوم واش دار الى بروفي. وشعال من خاطر تفكروا برك خاوتي والله على بها نعيطوا له اسمو الرئيس ونعيطوا له الرئيس. شعال جاب الالجيري من البوان، شعال جاب لها من 2012 ل 2021، شعال جاب لنا كراس مبولحي. ما لا غالب خطرات تغلط، بالك ما يغلط بالك ما يغلطش، بالك مي سي ان غرون غارديان. فوالا هذه اللي حبيت نقولها زعما بتيت بارونتيز على مبولحي. نهضروا على الماتش كومبلي. كان لا بوزيسيون دو بالون كانت كافحه 49 51 لينا، لي 5 تير 5 تير. مي حنا اون ميو جوي، اون ميريتي لا فيكتوار، سانسيرمون اون ميريتي لا فيكتوار. لا غالب التوانسه ان شاء الله لا بروشين فوا، باسكو خطره هما يربحونا، خطره حنا كنا 15 دركا حنا 16 وهما 15. الماتش جاي سيرمون فوالا. عندنا 27 ماتش سون ديفيت، وكان سي نوفو ريكور افريكان الله يبارك. فوالا حبيت نهضر ثاني على حاجه، على لي بوين فيفا اللي راهم يهضروا عليهم دركا كاع لي جورناليست. جات لا مود هاد في هاد الطرابلس اللي جات لا مود بوين فيفا بوين فيفا بوين فيفا. كون هضرنا عليهم هادوك يا دي زاني افون، باسكو دركا ميم دركا تقولوا ربحنا ودركا نفوتوا تونس بانوا بارمي لي بروميير هذيك. C'est vrai que notre dépôt, mais ça ne veut pas dire que nous foutons tout ça. Ça ne veut pas dire les points FIFA. Mais c'est pas comme ça. Parce que quand on a les points FIFA qui mènent la logique, normalement, France sera en premier. Non, je suis premier France. France sera en troisième. C'est la Belgique. Les points FIFA, ça dépend. Alors, l'adversaire تاعك اللي تلعب معاه، باسكو إلا تلعب نقولوا مع une équipe كيما نقولوا مدغشقر تربحها عندك 1 بوان. تلعب ليكيب كونتر مانيش عارف انا طاليان ولا لونجلتير تربحها عندك 19 بوان. سا ديبون على لادفيرسير. سينو كاع لي زيكيب لي فورت ايكيب يولوا يلعبوا مانيش عارف انا مع ليل موريس ولا ما على باليش مع الهند ولا باه يولي يربح كاع لي ماتش تاعو باه يكلاسي برومي. لا والحكايه ماشي في جوست ان ماتش ولا 2 ماتش ولا 3 ماتش، سي بلوزيور سيزون. على بها بكري كي تشفاو لي زيكيبات افريكان توانسه ولا النصارى ولا كيكو كاين دي دات فيفا كانوا يلعبوا، وحنا لا حنا نلعبوا مع دي زيكيب كنا تالما الغالب ما نلعبوش مابا مع دي زيكيب انترناسيونال. ندو اون ايكيب تاع بروميير ديفيزيون ولا دوزيام ديفيزيون باه يقول لك انا درنا طرابلس وهذيك ما تكونطيش. حاصل المهم مع بالماضي كاين كلش. جاب خيرو. مبروك علينا 27 ماتش توانسه الغالب. سا سرا بور لا بروشين فوا. واش نقول لكم خاوتي، تهلاو في رواحكم. جيسبر ما نسيت والو. فوالا لا كوب دوروب بدات اليوم. ليطالي ربحت برومي ماتش دوفيرتور. نوري ندير لكم ساعه ديما نهضر لكم على لا كوب دوروب هذه فيها الهضره. السلام عليكم خاوتي وتهلاو في رواحكم.